منذ أعوام دأب الإماراتي هزاع سعيد الحبسي الملقب بالمغامر هزاع فزاع على اكتشاف المناطق الطبيعية بين جبال رأس الخيمة. واليوم أصبح هزاع مرشدا سياحيا للمئات من محبي رياضة الهايكينج أو المسير الجبلي لاكتشاف الطبيعة الخلابة التي تربض على قممها الجبلية الشاهقة أو تختفي بين أوديتها السحيقة، تبوح فيه بكثير من أسرار الطبيعة التي لم تطها أقدام كثير من المستكشفين. بدايتنا كانت الجروب شباب ندش الجبال ونستكشف الأماكن ونروح ديارنا الأوليين، وقلنا خلاص خلينا نبدأ نسوي رحلات حق الناس عشان يعرفون هالأماكن اللي ويانا الطيبة وأماكن جميلة نبغى الناس تشوفها، لأن المكان هنا وايد حلو. وادي نقم يضم 4 وديان فوق يصب في الوادي هذا. وادي في كذا كم شلال، عندك وادي الأعماق فيه شلال ضخم، عندك وادي كوب يجيك من مسندم. مواقع تمتاز باعتدال طقسها على مدار العام، فيما يسهم فصل الشتاء بأمطاره في تحويلها إلى لوحات فنية مكسوة بالبساط الأخضر، خاصة في الدير والقرى القديمة بأعالي الجبال وزراعاتها التقليدية عبر الوعوب، وهي رحلات تسلط الضوء كذلك على تاريخها وثقافتها، إذ يرحب بعض أهالي الجبال ممن أحيوا تلك القرى مجددا بحفاوة بزوارها وعبر فنونهم التراثية الشعبية. هاي جهود يعني شخصية أنا، بس أتمنى أن تتطور، لأن عندنا مسارات في الجبل نتمنى حد يدعمها عشان تكون آمنة. أي حد من السياح أو الناس اللي يجون من برا طبعا ما بيكون عندهم خبرة في المجال هذا، فيوم بيكون عندهم مسار ومرتب بالسيفتي وكم الكيلو عشان هو يطمئن أنه يروح ويرجع نفس المسار. جبال المنطقة بكتلها الصخرية الضخمة وتكويناتها الجيولوجية ومجاري الأودية وينابيعها الطبيعية ومستنقعاتها توفر هي الأخرى بيئة مشوقة لسبر أغوارها عبر مغامرات لا تنتهي في دروب استكشاف الطبيعة الخلابة لجبال رأس الخيمة. مناطق ساحرة تتوارى بين قمم الجبال الشاهقة وأوديتها، ويوما بعد آخر يستكشف المغامرون جانبا من كنوز الطبيعة الخفية وسحرها الخلاب. لمركز أخبار قنوات أبو ظبي، أحمد الطنيجي من جبال رأس الخيمة.